السلام عليكم خوتي، toujours في اثاث ثقه. اثاث ثقه، ثم قلتوا لنا على ال blanc، اليوم راح نوريكم chambre blanc. هذه اثاث ثقه كما الطلبيه تاع المشاهدين تاعنا، كما قلتوا لنا، كما حنوري لكم ان شاء الله. اليوم راح نوري لكم الملكه. هذه الملكة من صنع اثاث ثقه. اثاث ثقة خدمت لكم الملكة 3 portes. هذه ال chambre فيها 2 متر 80 على 2 متر 20. هذه درنا لها 3 supports، زدنا لها support من تحت. نبداو بالباب الاولى، هاي ليك درنا لها 4 قاطرات. خوتي كي نحسبوا 5 طبقات او حاجة من نوع الرفيع. خوتي la finition هاي ليك الداخل bien propre، راكم تشوفوا على المباشر معنا. نزيدو نوريكم la garde-robe تاعها، هاي ليك la garde-robe تاعها. درنا ال côté تاعها فيه 60. حنا toujours نديرو côté 60 على جال les costumes les tailleurs هنا باش ما يتكسرش les portes تاعو، حاجة من نوع الرفيع. troisième porte كذا ومثليه كما شفتوا هنا تشوفوا هنايا. خاوتي نوريك البونك تاعها. البونك تاعها فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. نزيدو لهم les tables de nuit تاعها يخرج لك 2 متر 70. خاوتي والبونك تاعها مخدوم كاع en tissage، حاجة في ال royal. هذا en tissage premier choix. وكي نخرجوا في ال encadrement، ال encadrement اللي لقاوه كاع مخدوم من bois rouge. وال banc تاعها خاوتي يخرج في 4 côtés en tissage. هاوليك واش راك تشوف في la face، تشوف هنايا في l'avant même les côtés تاعو بال en tissage، les pieds تاعها en plastique، حاجة ثانيك fort. نعاودو نولو les tables de nuit تاعها. table de nuit تاعها هايليك خاوتي واش فيها deux facettes، فيها facette من حاجة من نوع الرفيع. وانتم ها خوتي ها la finition هنا مخدوم بال multiplis، حاجة دير و la finition خوتي ما نحكيلكمش. هايدي même motif la coiffeuse table de nuit، عندك la garde-robe درنا لها même motif. واش تشوف هنايا les motifs تاعها، تشوف les tables de nuit la coiffeuse كذا مثلي. خوتي هذه ال chambre الملكة زدنا لها sommier coffré، زدنا لها matelas D30، زدنا لها porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. هذه السعر تاعها درناه 17500. حاب نقول جميع الجزائري ان شاء الله يدخل اثاث ثقه، ان شاء الله يخرج من عندنا فرحان والحمد لله. جميع اللي جالينا وتابعنا في الصفحة وجاء العين المكان قال تبارك الله والسلام.